هذه هي وصفة ميني شاورما roulée بطريقة جديدة اللي راح تنسيكم في كامل الوصفات اللي جربتوهم من قبل. تجي مشخشخة ب les sauces. انا استعملت اوراق التورتيلا من تاكو تاك، عجبوني بالبزاف وساعدوني في الخدمة، يجوا طريين حتى كي يطيبوا، ذوقهم مميز وبنتهم بنة. أرواحي نطيبوه مع بعض. نوجدوا la marinade. عندي نص دجاج مقطع مربعات، ملح وتوابل نخليهم لك مكتوبين لتحت، ربع كاس crème fraîche، ربع كاس قارص، وربع كاس خل، ربع كاس زيت، مغرفة صغيرة موطارد. نخلط كلش bien، après نغطيه ونخليه يرتاح على الاقل ساعة في الفريجيدار، وبعدها في زيت سخونة نحطه، نقعد نقلب فيه حتى يطيب. ونحلو اوراق التورتيلا من تاكو تاك باش تشوفوهم من الداخل. اولا فيها هاد الغلاق اللي تغلقيه باحكام باش ما يفسدولكش وما تدخلش l'humidité، تخدمي بهم براحتك. وشوفوا كيفاش طريين وتشكليهم كيما تحبي، ما يتلاصقوا ما يتكمشوا ما يتفتتوا، يقعدوا على حالهم. ونخدم معكم حبه باش تشوفوا كيفاش جات. نحط ورقة تورتيلا، sauce fromagère، فرماج مربعات، دجاج الشاورما، بصل مكرمل، فرماج، بطاطا مقليه. نغلقها بهذه الطريقة ونقطعها ونستفها بالطول في ال moule، ونحط لها الفرماج من الفوق وندخلها ال four يكون مسخن من قبل. وبعد ما طابت، على بالي شهيتكم، غير جربوها، recette validée. بصحتكم.